Nous avons scellé aujourd'hui le mariage conformément à la religion musulmane, conformément aux recommandations du Coran et de la Sunna de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam entre Iguidanke Kamara et Omar Sissou Mbalo. Nous sommes tous des témoins, nous sommes tous des témoins devant Dieu. Nous avons scellé ce mariage conformément aux recommandations du Coran et de la Sunna de la prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Nous sommes tous ici présents des témoins. ولا يرحمنا يا رب العالمين امين يا رب ربنا اتنا في الدنيا امين يا رب وفي الاخره حسنه امين وقنا عذاب النار امين يا رب ربنا لا تزغ قلوبنا امين يا رب بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه امين يا رب انك انت الوهاب امين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اشرف الخاتم لما اورد والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم امين وعلى اله حق قدره جل وعلا امين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تجد بن سمع آمين La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah